عدنا معكم أعزائي المشاهدين ولن أطيل لأنه معنا مفاجأة رائعة. تابعوا. في يوم من الأيام نعم. أحد الفنانين أنا قلت لكم في حلقة سابقة أني كنت أسست فرقة. طبعا معروفة. بعرف القصة. فواحد من الفنانين عندما عايشت الفنانين كثير، نعم. فحصلت نكتة أن أحد الفنانين خرج في عرس. كان العرس هذا في قرية جنب غابة، جوار غابة. فكمل العرس، أصحاب العرس ما حاسبوش حق العرس، فدخل الغابة بيمشي. ففجأة الوحوش بدأ الكلاب النمر الكذا كانوا يهجمون عليه، الأسود والأسود أيضا. فهو هرب بيشوف خلفه الوحوش متشمرات ويهرعين إليه. فخاف على خرج العود، فعل ضرمتين بالنمر، وإذا بالأسود يتراجعين وهجعين. يا سلام. وصفين ذانين. فإذا حس أن لديه سلاح مخفي، فواصل الهروب. وهن يعني إيش يستمع عندما يدق العود. ما لك ولا حتى تسمع ولا هدوء ولا بحنين الرعود. يا سلام. نعم. أمد ما يوقف يده لحظات، يوقف العود. وإذا بهجوم الأسود يعود. الله. يعود. فهو يرجع يدق وهن يهدأ. أي. استمر على هذا الحال فترة كثيرة. تجمع الأسود في الغابة لحظات، والبشد متخيل معي تماما. وسط والأسود على اليمين والشمال، وهو يدق العود وكل هذا. وإذا بأسد مهري ما جاء من بعيد، من أسفل الغابة، مهري دخل، والأسود يعني هادئات واقفات، دخل أكل ذلكم الفنان. ليش ما دقله؟ دقله هو بيدق، هذه الأثناء هو بيدق، ما هو اللي يوقف الأولاد. اتقوا. ايوه. لكن ذلكم الاسد، اسمع القصه حقك. حمل اكل صاحب الفنان، واسد اخر من الطرف كالجني خلصنا خرب علينا السبب. هذه يعني طلعوا ان الاسد اصلا ما بيسمع، وهم كانوا منسجمين في السمره الليليه، لكن اصنج غني جنب اصنج. يا سلام. نعم. قال لك الله خرب السبب. لو نعود إلى